يا جماعة أنا رحت محل أبو جنى مبقتش عارفة أجيب إيه ولا إيه، ومش عارفة أشتري إيه ولا إيه، وصراحة لو جبت حاجات هخرب بيت جوزي. صراحة قلت أعمل حركة أنتش وجه، لميت الحاجة كده بإيديا وأخدتها وقعدت أجري. بس على مين أبو جنى جابلي من قفايا، وزي ما انتم شايفين عمال يزعق لي يقول لي فين الفلوس، انت اخده كده وجاريه وبتلمي وتجري. قلت له انا قلت امشي المبدأ امشي واجري، قال لي تمشيش وتجري مين يا مدام، حط الحاجه ويلا، ولو عايزه تتفرجي ولا محتاره هفرجك واحده واحده. قلت له ماشي، يلا بينا. قال لي في الاول كل سنه وانت طيب، قلت له انت طيب يا ابو جنى. قال لي بص ده الستيكر اللي ممكن نلزقه على الحيطان او على الرخام، كله كده برسومات رمضان. ودوت مفرش التلاجة، حاجة كده ايه، تفتحي التلاجة تلاقي كده رمضان بيطل عليكي من التلاجة. مفيش حتة هتخشيها في الشقة الا ما يفكرك برمضان. ابو جانا مهيص الدنيا. اما دي كانت العياشة، زي ما كده ابو جانا اهو هيفرجنا عليها، العياشة اللي بنحط فيها العيش، بصوا على شكل رمضان. ابو جنى مش سايب حاجه الا ما يخلينا كلها رمضان. رمضان هيبقى في كل حته، افتحي التلاجة تلاقي رمضان، هتاكلي في اطباق رمضان، هتشربي في كوبايات رمضان، وكمان الشبشق مكتوب عليه رمضان. يعني بجد حاجه كده ما شاء الله. عنده حاجات بجد يا جماعه تحفه جدا. بصوا الشبشق تحفه، الوان بقى واشكال، ويعني انا بجد ما كنتش عارفه اجيب ايه ولا ايه، حاجه كده ما شاء الله. بصوا كل دي بس انواع كوبايات، بصوا بقى كده ديت الصينيه وعليها 3 كوبايات، والشبشق بتاعها جميل جدا جدا، لونه جملي، هو جاي على اورنج في التصوير. وبصوا دوت ادي كده نوعين تاني، لا عنده كتير بجد هتحتاروا بجد. يعني ما شفتش حد جامع بين كل الحلويات كده في حاجه واحده. الصينيه اللي هتقدم عليها الاكل مكتوب عليها ومرسوم عليها خيامات رمضان، ادي الرسومات بوريها لكم بتاعه رمضان. بصوا الصينيه، الصواني بقى مش عاوزه اقول لكم اشكال والوان، لا وكمان ايه عروضات، الاسعار هو محطمها. روحوا قولوا له انا تبع هناء وكلمه السر انتش واجري، هيدوكوا اسعار ما شفتوهاش قبل كده. بجد تقدروا تاخدوا الكميه اللي انتوا عايزينها. انا عايزه اقول لكم طبعا غير الحاجات اللي بتنور بيوت النور، والكلمات رمضان كريم بتنور، وحاجات كتيره الصراحه الكاميرا مش عارفه تشيل ايه ولا ايه. بجد في حاجات كتيره اتظلمت وما صورتهاش. زي ما انتم شايفين كده الحاجات ديت في ورق وفي ستيكر، في بقى اللي بيتعلق زي ما انتم شايفين كده اهوت على باب الشقه كده، او لو عندك حاجه تعلقيها فيها مسمار كده ولا حاجه تعلقيه في الحيطه. يعني بجد حاجات تحفه تحفه، وتنفع طبعا لو هتحطيها قدام باب الشقه كده من بره. الحاجات ديت جميله جدا جدا، وكلها حاجات رخيصه جدا مش مكلفه، وافكار تحفه. بجد يا جماعه رمضان عنده حاجة تانية، بجد رمضان عند ابو جنى حاجة تانية. بصوا بقى دي علبة المناديل، تخيلوا ان دي علبة المناديل على شكل عربية فول، وكمان الناحية التانية على شكل كده اسمه بوجو طمطم. وعنده الطبلة اهيت عشان ايه اولادنا كده ايه يصحونا بالطبلة بتاعت المسحراتي. عنده منها احجام، بيورينا الاحجام. بنته كارما هي كانت عماله تسقف وتهيص، طبعا هو كان مشغل اغاني وجو تحفه تحفه مش عايزه اقول لكم. يعني مخلي الشارع عندنا كله بهجه. بجد الشارع عندنا في جمال عبد الناصر في المعتمديه يا جماعه كله بهجه بسبب ابو جنى. هيصه بقى وعروضات عروضات محطم كل الاسعار. انا عايزه اقول لكم ان انا مصوره لكم كده كان الساعه 1 بالليل او اكتر عشان الدنيا تبقى هاديه، الشارع هايص هايص. شايفين كل دوت دوت غطا المخدة او مفرش المخدة او كيس المخدة، تمام، مكتوب عليه رمضان كريم باشكال بقى والوان. دي مفارش بقى لو هتحطيها على ترابيزه للاكل او كده، او يعني لو تفرشيها في الارض او على ترابيزه صغيره. بصوا مش عايزه اقول لكم المفارش دي اشكال والوان، انا شخصيا جايبه منها واحده كده، بس مش القماش، جايبه منه شكله مشمع. تحفه تحفه بجد يا جماعه، واسعار والله خيال خيال بجد. ابو جنى محطم الاسعار مع رمضان. مع ابو جنى رمضان في حاجه تانية. بصوا التلاجة من بره ومن جوه دلع. ده بقى الستيكر اللي هو المغناطيس اللي بيتعلق على التلاجة، اشكال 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 يا جماعه، اشكال. انا بوريكم على قد ما اقدر. بصوا ادي كلمه رمضان كريم، تحفه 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 تحفه، بتنور الوان كذا لون كده. طبعا في التصوير ما بتبقاش الحاجات دي باينه. هو طبعا عنده فوانيس، عنده فوانيس واشكال الفوانيس والعاب، وعنده العاب تحفه. بصوا بجد المحل ده كده، ده كده من بره، ده كده اللي فرش بره، انتوا متخيلين؟ ده كده اللي انا ما دخلتش، انا مش جوه المحل. المحل ما شاء الله كبير جدا، مليان خيرات ربنا.
عروضات، عامل عروضات على كل حاجة يا جماعة، عروضات مش انتوا مش متخيلين بجد يعني. حاجة صعبة. يعني انا ما شفتش حد عامل عروضات على حاجات زي كده، ما شفتش كمية الحلويات دي. انا بجد ايه ده، ايه يا جماعة ده، انتوا متخيلين انتوا واقفين؟ يعني حاجة بسم الله ما شاء الله. التلاجة، الاستيكر بتاع التلاجة اشكال والوان منه. مفرش التلاجة من جوه اشكال والوان، الاستيكر اللي هتلزقيه اشكال والوان. بصوا ديت انا جايبه منها، دي علقت مفاتيح جميله في بينها اشكال. بصوا بقى الاضاءات، قال لي تعالي كده احاول اوريك على قد ما قلت له مش هيبان في الكاميرا، قال لي لا بس تعالي كده وانا هوريك عشان تعرفي تنتشي وتجري كويس، عشان تعرفي شوف هتنتشي ايه ولا ايه. قلت له يا رب على الاحراج ده، انت هتفضل فاكرها لي بقى يا ابو جنى. قال لي امال ايه دي، انت من هنا ورايحه تبقى انت واجري. قلت له خلاص بقى، هيجولك كل فريق انت واجري ويجي ياخده منك، امال ايه، محدش هيلاقي حاجات حلويات زي كده تاني. بص الهلال والنجمه والبيت النور وحاجات، انا مش عارفه اتكلم على ايه ولا ايه ولا ايه. بصوا يا جماعه، تحفه تحفه، كل ده عروضات، كل ده عليه اسعار، محطم الاسعار، محطم الاسعار، حاجات يعني. انا عاوزه اقول لكم حاجات ب25 و35 و40. بصوا فوانيس، كل احجامها واشكالها والوانها والزينه الورق بانواع، كل انواع الزينه. بصوا هو مخلي الشارع عندنا بمعنى عبد الناصر بالمعتمديه حاجه تانية، مودي الشارع في حته تانية. بصوا، بصوا ما شاء الله، بصوا المحل بسم الله ما شاء الله، شايفين المحل من جوه مليان. انا جايبه لكم كده الحاجات اللي بره. بص بقى الفوانيس برضو نبذه كده بسيطه عن الفوانيس وجمال الفوانيس. ايه الحاجات الحلوه دي، طبعا الحاجات دي بتغني بقى رمضان كريم ايه. بصوا يا جماعه روحوا وقولوا كلمه السر انتش واجري، وقولوا له انتوا تبع بالهنا، وهي احلى عروضات، وكل سنه وانتم طيبين وباي.